10% اللي ما تابعش القطيع. شنو فيه؟ كتحس براسك محكور، كتحس براسك مقموع، كتحس براسك انك انت ماشي بحال هاد الطائفة هادو، ما تابعهمش، انت ما متفقش مع هاد الطبيعة هادو، مع هاد الناس هادو اللي كيشوفوا الحق ويستروه وكيمشيو معاه كيف التفاهات الخاويه. كيف ما نهضروا على الملك محمد السادس، واش عايش تحت التهديد ولا هو باغي يدير في الشعب هادشي؟ الا كان هو اللي شاد direction، هو اللي كيتحكم، انه المستشار ديالو يعني كيعطيه واحد الفكره، كيقول له غادي نعذبوا البشر في المغرب، المستشار ديالو كيقول له عذبوا في المثل، ولكن الملك هو كل شيء. à part نهضروا على خنوش، à part نهضروا على حموشي، à part نهضروا على وهبي، واش فهمتي كيفاش؟ هو ما توصلوش داك الشيء. الا كان هو ما توصلوش داك الشيء ولا تيوصلو وما تيقدرش يهضر، اذا هو تحت التهديد، هو منزلوا القرطاسه في راسو، تيقولوا له قول هذا الخطاب هذا وسير تمشي تلعب، فهمتي؟ سير لعب jet ski، سير دير شي حاجه، والشعب خليه ربو يموت. من الاخر حنا ما عندناش اله، واش ربي حقار؟ من الاخر دابا انت حاسب راسك ما تبعش الموجه، ولكن شكون سمعك؟ اذا تروحوا معايا الدراري على ال tapis، تروحوا معايا الخوت. انا كنقول الدراري، كنقول العيالات، نساء، راجل، رجال كبارين، هكا كنقول الدراري. حنا اصلا دراري، ما كاينش اللي كبير، كبير هو الخالق، هو اللي خلق الكون، اما الباقي بعوض حشرات. فهمتوا كيفاش؟ واللي راجل راجل، موت وحده نديو، حنا رجال كندافعوا على الشرف ديالنا والشرف الناس اللي ما قادرينش يخرجوا ويديروا بحالي انا. اما انا كنقول له استنجد، par exemple الا كنت تحت التهديد استنجد، نجيو نعتقوك. الا كان حاصرك المخزن كيقول لك انت قول هادشي، قول هادشي للشعب وسير تمشي لعب jet ski، حنا نحرروك. حنا عارفين يقدر يكون دايرة بك واحد الكيبه ديال المافيا، هما اللي كيمشيو، ولكن انت حمانه انت وصلنا شي معلومة وسرب لنا مع شي واحد ويوصلنا شي معلومه. انا راني ساكن في تاتا، والنمره ديالي بغيت نخليها لكم في commentaire، نخليها لكم. بغى الملك يوصل لي رسالة يقول لي بلي اجي عتقني، نجيو نعتقوه، ما كاين حتى مشكل. حنا نجاهدوا بالنفس ديالنا لاجله، ولكن الا كان هو باغي لنا هادشي، حنا بغينا نجريو عليه، ما خصناش منه.